السلام عليكم. ما هو الوعي؟ مسألة الوعي هذه صارت تعرف في المجال الأكاديمي بين العلماء والفلاسفة على أنها the hard problem، المسألة الصعبة، هكذا المسألة الصعبة، ربما أصعب مسألة مطروحة في العلوم في أيامنا هذه. لماذا؟ أولا يجب أن نعرف ماذا نقصد بالوعي هذا حتى نعرف لماذا يشكل إشكالية ومسألة صعبة بالنسبة للعلماء وللفلاسفة. الوعي هو ذلك الإحساس الذي لدينا نحن البشر، نعتقد أن كل البشر لديهم هذا الإحساس، بأنني أنا لدي حياة داخلية، لدي منظور داخلي، لدي أفكار، لدي أحاسيس، أنني أعرف أني أنا مستقل عن الآخرين، أني أنا أفكر الآن وأتحدث، وأن هذا جسمي، وأن الباقي هذا منفصل عني، وأن هذا العالم مختلف. بل يمكن لي أن أطفي الأنوار، أن أغلق عيني، أن أسد أذني، أن أتمدد وكأن لا شيء يوجد حوالي إطلاقا، لا مؤثرات ولا إشارات، لا ضوئية ولا سمعية ولا أي شيء. ثم أعيش أنا حياة داخلية في ذهني أنا، وأعرف أنني أنا أفكر، وأعرف أنني أحس، وربما أطرح على نفسي مسائل وأحل مسائل، ثم أفرح داخليا، ثم أغضب، ثم أحزن، ثم كذا. معناه أنه أنا أعرف أنني مستقل، وأن لدي حياة داخلية، وأن لي إحساس ووعي، أني عارف أني أنا عملت كذا وكذا. بل أنني أحيانا أكون بلا وعي عندما أنام مثلا. أحيانا أنا نائم والناس تصرخ جنبي، بل ربما تناديني وأنا لا أعرف ولا أحس بشيء. أحيانا أنا نائم ولكن أحس أن هناك أشياء. أحيانا أنا نائم لا أحس بما حوالي، ولكن هناك أحلام، هناك نشاط دماغي، ذهني، عقلي في داخلي يجري. معناه أن هناك قناعة لدى كثير من الناس، لدى معظم الناس، ربما كل الناس، ليس كل الناس بالمناسبة، ولكن معظم العلماء والمفكرين والعامة يعتبرون أن هناك شيء اسمه وعي. بل هناك بعض الناس يعتقدون، أو كثير من الناس يعتقدون، أن هناك شيء اسمه نفس، وأن هناك شيء اسمه روح. طيب، إذا اقتنعنا، كما قلت، ليس كل العلماء، بعضهم مثلا الفيلسوف الملحد الكبير المعروف دانيال دينت، وهو كبيرهم، يصر على أن ليس هناك أي وعي، ليس هناك هذا الوعي. هذا يقول إنما هو وهم، نحن نحس أو نبدي لأنفسنا هكذا. العقل يوحي لنا من خلال عمليات عقلية داخل الدماغ كأنني أنا لدي نشاط، وكأنني أنا أقرر أشياء، وأن ليس هناك شيء هو في منظوره. وهناك بعض المفكرين وبعض الفلاسفة المشهورين، بعضهم باتريسيا تشرشلاند وغيرهم، يعتقدون بهذا، ولكن الأغلبية الساحقة يعتقدون أن هناك وعي. إذا كانت لدينا قناعة مطلقة أن هناك وعي، فنتساءل، هذا الوعي مما ينشأ؟ يعني طالع من إيش بالضبط؟ يعني هل هو نشاط كهربائي في الدماغ يعطيني هذا الوعي هذا؟ هل هذا الوعي هذا هو في الأخير له أصل مادي، وهو في الأخير فقط، يعني خلينا نقول مثلا موجات كهربائية أو نشاط معين هكذا، شبكات دماغية، أعصاب يعني متواصلة متفاعلة فيما بينها، أم هي شيء مختلف عن المادة، منفصل عن المادة، مختلف، يعني منفصل تماما؟ هذه معروفة بثنائية ديكارت. ريني ديكارت الفيلسوف الفرنسي من القرن السابع عشر المشهور، هو الذي أول من طرح فكرة أن هناك وعي، وأن هناك ذهن، وأنه منفصل عن المادة، وأننا نحن يعني بعدان، فينا بعدان، البعد المادي والبعد عالم الأفكار، سماه هو ريس كوجيتانز، يعني هذا عالم الأفكار. قال عالم الأفكار هذا منفصل وهو الذي يتحكم، بل هناك تفاعل بينهم. طبعا أنا مثلا إذا ضربت ماديا فأنا أحس ويصير عندي يعني تفاعل وانفعال، والعكس بالعكس، أنا إذا فكرت شيئا ما فيمكن يعني هذا التفكير يؤدي بي إلى فعل مادي معين. وبعض الناس يعني بعد ذلك عندما طرحت هذه الأفكار، كثير من الفلاسفة رفضوا هذا الكلام، بل كثير من العلماء، خاصة علماء الطبيعة، رفضوا هذا الكلام. لماذا رفضوا هذا الكلام؟ لأنهم قالوا إذا كان هذا الوعي وهذا الذهن منفصل عن المادة، فمعنى هذا أن هذا الوعي يدخل أسبابا في الفعل المادي تكون هي أسباب لا مادية. ما معنى هذا؟
معناه أنه أنا مثلا إذا جئت وضربت مثلا جسما ما، كرة ما مثلا ضربتها، فهناك يعني سبب وفعل مادي، أنا عارف أن القوة هذه من أين أتت وما هو المسبب إلى آخره. لكن إذا شيء خارج عن الطبيعة، خارج في عالم الأفكار هكذا، ولكن فجأة هذا انطلقت ذراعي مثلا، أو قمت أنا وتحركت، أنه شيء أدى بي إلى الفعل، معنى أنه هذا هناك تأثير غير مادي في المادة. فهذه كيف أكتبها في الفيزياء؟ يعني عندما أكتب أنا معادلة التفاعل والحركة والقوة التي أدت إلى يعني تسارع ثم سرعة ثم انتقال ثم كذا، يعني إذا القوة هذه من أي قوة؟ أكتب أنا هكذا في المعادلات الفيزياء قوة لا مادية، قوة نفسية، روحية، ذهنية، ماذا أكتب؟ فكثير من العلماء قالوا هذا الكلام هذا غير مقبول، معنى هذا الفيزياء بتاعنا ناقصة، أنه الفيزياء هذه يجب أن نضيف لها يعني عوامل أخرى، وكل مرة لازم أكتب يجب أتأكد هل هناك أفعال لا مادية دخلت في هذه الظاهرة أو في هذه التجربة، وهذا شيء يعني غريب عجيب جدا. فمعظم العلماء اليوم يعتقدون أن الوعي هذا والذهن كله مرتبط بالمادة، يعني كله مرتبط بالعقل، كله مرتبط بالأعصاب، وأن هناك تفاعلات تعطيني هذا الوعي، هذا الإحساس الداخلي الذي هو نشاط، في الأخير هو نشاط عقلي، نشاط دماغي، ولكن يعطي هذا الانطباع أنني أنا مستقل، وأني أنا منفصل، وأني أنا أحس وأعرف ما أقول وأعني ما أقول، وأنني أنا منفصل عن الآخرين إلى آخره. إذا اقتنعنا أن هناك نشاط داخلي، وحتى إذا اقتنعنا أنه آتي من الدماغ إلى آخره، فهنا تطرح علينا أسئلة إضافية. هل هناك مخلوقات أخرى لديها نفس الوعي؟ هل هذا الوعي هو بشري فقط؟ أم أن الحيوانات لها أيضا وعي، تعي بنفسها، تعرف ما تفكر، تعرف ما تقوم به، تعرف أنها منفصلة عن الآخرين؟ إذا قلنا نعم، وكثير من المفكرين يقولون طبعا كثير من الحيوانات حتى نشاهدها بأعيننا، يعني خاصة الحيوانات الأليفة، الكلب في البيت، إذا كان عندنا كلب في البيت مثلا، أو قط في البيت، أو حيوانات أليفة هكذا التي نتفاعل معها ولدينا يعني إحساس وعاطفة عندما نتعرف عليها كثيرا نعرف أن لها فعلا إحساس، أن لديها حزن، أن لديها نشاط، أنه كأنه في عقلها يصرح شيء ثم تقرر أن تفعل كذا أو لا تفعل كذا أو تتفاعل معنا. فقالوا من خلال الملاحظة، من خلال التجربة، نحن متأكدون أن هذه الحيوانات، على الأقل بعض هذه الحيوانات، لها وعي، تعي بأنفسها وتعي أنها منفصلة عن الآخرين، وتقرر بأنفسها وتنفذ وتعرف أنها هي التي قررت أن تفعل كذا وكذا. طيب هل كل الحيوانات لديها هذا؟ قالوا ليس بالضرورة. ربما الحيوانات التي هي ليست متطورة كثيرا، ليست معقدة، عقلها دماغها لم يصل إلى مستوى التطور بحيث أن التفاعلات العصبية هذه الكهربائية إلى آخره داخل الدماغ لم تصل إلى مستوى إنتاج الوعي هذا. معناه أن احنا قررنا أن هناك إنتاج للوعي، وأنه يتطلب عمليات معقدة جدا في الدماغ، وأنه يجب أن تصل إلى مستوى معين حد أدنى حتى يظهر عندك هذا الوعي إلى آخره، وأن هناك على الأقل بعض الحيوانات، ربما ليست كل الحيوانات، حينها نقول عند أي مستوى يحدث هذا يظهر هذا الوعي. أي حيوانات ليس لديها وعي، إنما هي يعني كأنها يعني أجسام هكذا متحركة فقط، كأنها يعني لعب مثل الدمى مثلا، لا تدري، تتحرك فقط هكذا ولا تدري ما الذي يحدث. عند أي مستوى يحدث هذا؟ ثم إذا حددنا هذا المستوى، طبعا كل هذا لا نعرفه، ما زالت الأبحاث، لكن إذا توصلنا إلى ها هو الحد الأدنى، هذا الحد الأدنى هل هو نتيجة للتطور البيولوجي الذي تحدثنا عنه من قبل؟ هل هذا التطور عند مستوى معين انبثق هذا الوعي عند حد أدنى من التطور الحيوي والتطور العصبي والتطور العقلي؟ هل هذا هو؟ فهذا هو الطرح عموما عند العلماء، ولكن لا يزال عندهم يعني إشكاليات كثيرة جدا. مثلا إذا قررنا أنه هو مستوى يعني من التعقيد العصبي الدماغي الكهربائي، حينها تساءل بعضهم قالوا هل يمكن لي أن أصنع أنا جهازا أضع فيه يعني مستويات متقدمة جدا من الترابطات العصبية ومن التفاعلات الكهربائية والمعلوماتية،
مثل مثلا كمبيوتر متقدم جدا أسرع مني بكثير، يستطيع أن يخزن معلومات كثيرة وأن يحلل معلومات كثيرة وأن يتخذ قرارات وأن يصل إلى مستويات. هل إذا صنعنا وقد صنعنا حواسب بهذا المستوى من التعقيد الدماغي أو العصبي تكون واعية؟ هنا سؤال كبير جدا لا يزال مطروحا إلى اليوم وعليه نقاشات طويلة جدا. هل هذه الروبوتات المتقدمة، هذه الحواسب المتقدمة، هل تصل إلى الوعي؟ هل يمكن أن تصل إلى الوعي بعد 5 سنوات 10 سنوات يكون عندنا حواسب وروبوتات متقدمة يمكن أن تسلك سلوك البشر، وحينها هل تكون واعية فعلا؟ كيف نفرق هل هي واعية أم هي غير واعية؟ يمكن لها أن تقوم بكل ما نطلب منها من حيث البرمجة، وحينها أتساءل هل هي تعي ما تفعل أم فقط تنفذ الأوامر والبرامج التي وضعت فيها؟ كيف سنحدد هذا؟ صعب جدا. طيب، جاء بعض العلماء ووضعوا بعض الاختبارات، قالوا طيب نضع بعض الاختبارات حتى نحاول أن نعرف متى يمكن أن نكشف عن وجود وعي ما في حاسوب أو في روبوت أو في حيوان أو كذا. أشهر الأمثلة أو أشهر الاختبارات هو اختبار تورينج تيست. تورينج تيست هذا مشهور لأنه حاول ألان تورينج أن يضع لنا اختبارا كيف نعرف هل هذا الروبوت أو هذا الحاسوب هذا وصل إلى مستوى الإنسان أم لا. فقال إذا وضعنا مثلا روبوت في الغرفة المجاورة ثم ووضعنا معه إنسان، وأنا أحاول أن أختبر هذا الروبوت أو أختبر هذا الإنسان، يا سيدي نأخذ فقط الروبوت هذا نضعه أو لا أدري أنا هل هناك روبوت أم هناك إنسان في الغرفة الثانية، وأرسل له أنا عن طريق الكمبيوتر أو عن طريق الموبايل، أرسل له أسئلة، كل الأسئلة التي أريد أن أسأله. الهدف من هذا الاختبار هو أن أحدد هل أنا الآن أتحاور مع روبوت أم أنا أتحاور مع إنسان. أسأله كل الأسئلة التي تخطر ببالي: ماذا ترى في مسألة كذا؟ ماذا تقول في كذا؟ هل أنت تعرف درجة الحرارة؟ هل تحس ببرد؟ هل كذا كذا كذا؟ وهو يجيبني وهو يجيبني وهو يجيبني. قال تورينج: إذا كان الحاسوب هذا قادر أن يجيبك بطريقة لا يمكن لك أن تفرق أن تعرف هل هو روبوت أم هو بشر، فقد وصل إلى مستوى الإنسان. وحينها قال تورينج يمكن اعتباره واعيا. رد البعض قالوا لا، ليس بالضرورة واعيا، قد يكون قادرا على الإجابة على كل الأسئلة وأن يسلك أو يعطيك انطباع أنه إنسان، أنه لا يختلف في كل إجاباته وفي كل ردوده عن الإنسان، ولكن في هذه الحالة لا يمكن أن نقول هو واعي بما يفعل، فقط أن لديه قدرات عقلية عالية جدا وأنه يستطيع أن يجيب وأن ينفذ وأن يحلل كل المعلومات وكل الأسئلة، ولكن ليس بالضرورة أنه واعي. جاء فيلسوف أمريكي آخر يدعى جون سيرل. جون سيرل لا يزال على قيد الحياة، وضع منذ حوالي 30 سنة أيضا اختبار ثاني سماه اختبار الغرفة الصينية. ما هي الغرفة الصينية هذه؟ قال إذا أتينا بشخص معين، إذا أتينا بحاسوب وأرسلنا له أوامر باللغة الصينية، قال إذا وضعنا له برنامجا بحيث أنه هو يتعرف على كل الرموز في اللغة الصينية ويعرف من حيث الرموز ما عليه أن يقوم به، معنى أنه مثلا نقول له أنا ابحث لي عن هذه الكلمة في هذا الكتاب، فيأتي هو يأخذ هذا الرمز. البرنامج قال له عندما ترى هذا معناه لازم تأخذ هذا، تبحث في هذا الكتاب، يبحث في هذا الكتاب ويعطيني الإجابة. ثم أقول له مثلا احسب لي عدد المرات التي تناسبت فيها هذه الكلمة مع هذه الكلمة، وهذه الجملة هل جاءت صحيحة يعني بهذا الترتيب أم لا، يأتي هو ويبحث ويجيبني إلى آخره. فيمكن هو أن يقوم بكل ما أطلب منه باللغة الصينية، ولكن لا يفهم شيئا من اللغة الصينية. قال جون سيرل، قال أنا لا أعرف الصينية إطلاقا، ولكن إذا أعطيتوني برنامج يقول لي بشكل مضبوط ما يجب أن أفعله في كل حالة، فسوف أخذ أنا كل الإنبوت وأعود إلى البرنامج الذي أعطيتموني إياه وأعطيكم الأوتبوت وأنا لا أفهم كلمة من الصينية. قال في هذه الحالة لا يمكن أن نقول أن هذا الكمبيوتر يفهم ما يفعل، إنما يستطيع أن يفعل كل ما نطلب منه وكأنه بشر وربما أحسن من البشر، ولكنه لا يفهم شيئا. وإذا كان غير فاهم لما يجري كيف هو واعي؟ واعي بماذا هو؟ واعي أنه يقوم بأعمال هو لا يفهم ما معناها؟ قال هذا ليس تعريف للوعي. رد عليه آخرون قالوا ممكن أنا واعي أنني غير فاهم،
ممكن جدا. وعي وفهم، قدرات عقلية وقدرات وعي مختلفتان، يعني هذه النتيجة. هناك طرح ثالث، جاء عالم شاب حقيقة روسي منذ بضعة سنوات، فيكتور أغرونوف. فيكتور أغرونوف عالم فيزياء، فلسفة، رياضيات، بل مؤلف موسيقي ورجل يعني بارع، شاب ذكي جدا. قال: إذا أعطينا للكمبيوتر مسائل فلسفية ونقول له حلل لي هذا الموضوع الفلسفي وأعطيني أنت نتيجتك أو طرحك، ردك على الإشكالية الفلانية، إذا كان يستطيع أن يفعل هذا فهو واعي. رد عليه الآخرون قالوا: ليس بالضرورة، أيضا قد يكون فيلسوف هذا الحاسوب. فبدأت الأمور تصير معقدة. يعني هل يمكن يعني لحاسوب أن يكون فيلسوف فعلا يحلل مسائل فلسفية ويجيب ويطرح طروحات، ربما طروحات ذاتية، أنه هو طلع بطرح، طلع يعني اجتهاد معين، رد معين للمسألة الفلانية، وهو غير واعي، لا يعي أنه هذه أفكاره هو، لم تسبق، ليست مخزنة عنده، لم يجدها في كتاب معين رغم أنه هو بحث في كل الكتب، طلع لنا بطرح جديد. إذا طلع بطرح جديد هل هو واعي وغير واعي؟ ممكن يكون يطلع بطرح جديد وهو غير واعي بأنه طلع بطرح جديد. مسألة صارت أعقد وأعقد. جاء علماء آخرون قالوا اتركونا من هذه الفلسفة، هذه كلها فلسفة. هل هو يعي؟ هل هو لا يعي؟ يفهم ما يفهم؟ يعرف أن يحلل هذه المسائل؟ يعرف يرد هذا الحاسوب متقدم غير متقدم؟ مسألة ليست هكذا. قالوا: يا جماعة، الوعي هذا هو مسألة نفسية وطبية، لا أقل ولا أكثر. اتركونا هذه المواضيع الفلسفية، هي مسألة نفسية سايكولوجي ومسألة طبية ميديكال. كيف؟ قالوا: طيب، ما أول شيء أنكم كلكم تعرفون أننا ننام وأننا نحلم، فهذه مسألة نفسية أصلا، ويجب أن نحلل هذه المسألة، نعرف ما الذي يحدث عندما أكون نائم، لماذا أنا عندما أكون نائم لا أكون غير واعي، وعندما أكون نائم وأحلم هل أنا واعي بأحلامي وأنا واعي بأنها هذه أفكاري أنا وليست صور يرسلها لي شخص آخر. فهناك وعي، شيء من الوعي خلال الحلم. أنا أعرف أنه هذا حلمي أنا، أحيانا أنا واعي خلال الحلم، أحيانا أنا واعي بعد الحلم، أكثر من هذا. قالوا: نحن نعرف كلنا أننا أحيانا يغمى علينا، أحيانا نصاب بالصرع، أحيانا أخذ أنا أدوية مثلا وتؤثر علي، يصير عندنا مثلا الهوس، يصير الإنسان يعني عنده هذيان، يصير الإنسان يتكلم أشياء، يصير يتصور أشياء. المرضى اللي عندهم أمراض نفسية يتصورون أشياء. هل هذه في الوعي أو في غير الوعي؟ هل هذه يعني تمثل نافذة لما يحدث في أذهاننا في الذهن أم لا؟ قال العلماء: نعم، هذه الطريقة التي يجب أن نبحث فيها. بل نعرف أحيانا أنه أنا جالس واعي، لست مصابا، ما عندي أي مشكلة، وأحيانا ترسل لي إشارات ما تحت واعية، ما تحت سمعية، ما تحت ما أرى. يعني مثلا أني أشياء أنا أذني لا تسجلها ولكن دماغي يسجلها. يعني أنا لا أعي أن هناك أصوات يعني لا أسمع، لا أنتبه إلى تلك الأصوات، ولكن دماغي يعرف أن هناك شيء من الضجيج. والعكس، أحيانا أنا أسمع أشياء تصل إلى دماغي، تصل إلى أذني عفوا، وربما تصل إلى دماغي ويمكن الكشف عنها عن طريق المجسات وعن طريق الأجهزة، ولكن دماغي يقول لي: ما ليس هناك صوت، أنا مش سامع شيء، ليس هناك شيء. كانت هناك حالة طبية شهيرة يعني مدهشة حقيقة، أن هناك شخص في التاريخ الطبي المعاصر، يعني هذه منذ 10-20 سنة فقط، أنه أصيب دماغه. أحيانا تصير يعني تروما، أحيانا انضرب مثلا أو صار له جرح أو أصيب برصاصة أو شيء، يعني بصير له دماغه هذا تأثر، عنده قطعة معينة مثلا مجروحة أو أصيبت، أو اضطروا أنهم يشيلوا قطعة لأن هناك ورم أو شيء. المهم هذا الشخص كان عنده إصابة في الدماغ. هذه الإصابة في الدماغ تجعله لا يرى جزءا ما، أو فكانوا لا يعرفون هل هو لا يرى فعلا أم لا يعي أنه يرى تلك المنطقة. فأتوه وقالوا له: سنقوم معك بتجربة، سنريك بعض الأشياء. يعني للتبسيط خلينا نقول، أنا لا أذكر التجربة بالضبط، لكن يعني للتبسيط، يعني إذا أريتك أنا هذا أقول لك هذا كم؟ تقول لي هذا 1. إذا وريتك أنا هذا كم؟ تقول لي هذا 2. فهو لا يرى، هو يقول أنا لا أرى. فقالوا له: طيب احنا سنريك أشياء وأنت يعني تكهن، هكذا تكهن، قول أنت 1 ولا 2. فمثلا هكذا يقول 1، هكذا يقول 1، هكذا يقول 2، هكذا يقول 2،
هكذا يقول واحد، هكذا يقول اثنين. فقالوا له أنت قول بس قول، أنت قول هكذا في حسب يعني حدثك مثلا intuition أو كذا يعني. وجدوا أنه أكثر من 90% كان يجيب الجواب صحيح، معناه أنه هو يرى ولكن لا يعي، أو أن دماغه يسجل ذلك وهو لا يعي أنه يرى، ولكن إذا طلبنا من دماغه أن يعطينا الجواب فيعطينا الجواب الصحيح. يعني حالات غريبة عجيبة جدا من مسألة الوعي هذه. الشاهد عندنا أن العلماء هؤلاء قالوا يجب أن تدرس هذه المسألة من ناحية نفسية طبية. الأدوية التي تؤثر على الوعي، العمليات الدماغية والجراح التي تحدث للدماغ التي تؤثر على الوعي، النوم، الحلم، الإغماء، الصرع إلى آخره. هذه هي الطريقة التي سنتوصل إليها من معرفة ما هو الوعي وكيف ينشأ. جزء أخير وهو ما علاقة هذا الكلام بالإيمان وبالتدين. جاء بعض العلماء أيضا مفكرين، كثير منهم غربيين بالمناسبة، أنا لم أجد حتى في مراجعاتي تقريبا أي طرح من الطروحات في عالمنا العربي أو الإسلامي، يعني طرح متزن مهم جدير بالانتباه في عالمنا هذا. بعض من علماء الغرب قالوا الوعي هذا يجب أن يصنف إلى مستويات. الوعي ليس عندي وعي وما عندي وعي، كيف ينشأ الوعي، هل أكشف عن الوعي، هل الحيوانات لها وعي؟ قالوا هناك مستويات من الوعي، فصنفوها مثلا قالوا هناك الوعي الأبسط، هذا simple consciousness، الوعي البسيط الأبسط. قالوا هذا الذي هو موجود عند معظم الحيوانات. كيف تعرفون هذا؟ يعني ما تعرفوا هذا الوعي البسيط؟ قالوا معظم الحيوانات تعرف أن هذا جسمي وهذا جسم حيوان آخر، وهذه شجرة وهذا أكل وهذا كذا. فقالوا هم يعون أنهم منفصلون عن الباقي، معناه يعرفون أنهم أنا الحيوان كذا، أو أنا نضال، أو أنا كذا. فقالوا هذا الوعي البسيط. الوعي الأعقد هو أن لدي حياة داخلية. أنا ممكن أن أفكر، يعني أغمض عيني وأفكر في أشياء كثيرة، أو ربما أؤلف قصيدة أو أحل مسألة فيزيائية أو غير ذلك. هذا الوعي، الحيوانات لا تستطيع أن تفعل هذا، لكن هذا مستويات أعلى. فقالوا هذا الوعي المتقدم. ثم هناك الوعي الأعلى الذي يعبر عنه المؤمنون بأنه هو الروح أو النفس، وهو الوعي أن يكون الإنسان واعيا بالخالق، واعيا بالله. هذه طروحات الفلاسفة في الغرب، قالوا هناك مستويات أعلى. إذا أنت وصلت إلى هذا المستوى الأعلى، هذا الوعي الأعلى، فهذا هو الوعي الذي يعبر عنه المؤمنون بأنه هو النفس أو الروح. وهناك طبعا تفريق شوية بين النفس والروح، ولكن ليس هذا مجالها. أردت فقط أن أعطيكم يعني فكرة عامة عن ما يسميه العلماء اليوم the hard problem، المسألة الصعبة. ما هو الوعي؟ كيف ينشأ الوعي؟ أين نجد هذا الوعي؟ هل يمكن أن يوجد في الحيوانات وفي الروبوتات إلى آخره إلى آخره؟ ما هي مستوياته وما هي تأثيراته الطبية؟ كيف يكون هناك علاج لبعض الناس الذين يعانون من خلل في الوعي، يصير عندهم مثلا هذيان أو هوس أو كذا. المسألة فعلا شيقة وفعلا عميقة ومعقدة ومثيرة للانتباه. شكرا لكم على المتابعة، اشتركوا دائما معنا. السلام عليكم.